طلع فوق الطقم. وهذا فوق الطقم. تتصلح والله. والكبس ده كله والبيع كل يوم. تمام. شلوا هذا ثلاثة. بسبب هذا العرض هذا لازم نجيب له نحن عمال يشتغلوا ليل ونهار يا مدير مثلا اللي يفهم انه كل واحد يكبس ويتبلطق في هذه المدينه احنا بنعلقها بالكامل ما بنخليه كلام مرفوض ولا بحث.